تكلمنا عن الفتر. شو الفتر؟ الفتر ما بين الابهام والسبابه، هذا اللي هو هذا بين السبابه، بقيس او قيس الشيء بالفتر. هذا الفتر ما بين الابهام والسبابه، هذا هو الفتر متابعينا الكرام. هذا وهذا بينهم قياسه بالفتر. لو تكلمنا عن الشبر ما بين السبابه الابهام والخنصر اخر الصبع الصغير اللي هو هذا، يقيسون بهاي الطريقه. هاي الاثنين هاي حتى مشكله تحركن كل اسبوعي الهم بهذه لها اثنين اللي هو هذا هو الشبر متابعينا الكرام. في فرق ما بين الفتر ما بين الشبر، فرق المسافه ما بينها يقيسون فيها الشبر. وبعد شيء ثاني قياس بالصبع او بالاصبع، ما يوز الاصابع لا، في الصبع واحد اللي هو السبابه، تقيسه من هني لين هني بالطريقه هاي، يقيسون من هني لين هني فقط، يقول لك بالاصبع، يعني ما تقدر بهذا لا، اللي هو السبابه يسمونه الاصبع او بالصبع. بانت الشيفه متابعين الكلام. وفي شيء ثاني بعد يقول لك قياس الشيء كبر الانمله. شو الانمله؟ تعرفونها بس انتم ما تعودتوا عليها. هي كلمه يعني مفرده اللي هي الانمله، لكن انتم تعودتوا عليها بالجمع اللي هي الانامل. عرفتوا الانامل اللي هي رؤوس الاصابع، الروايب على قولتهم، روايب. انزين جمعها انامل لكن مفردها انمله. حد يقول لك والله الشيء الفلاني كبر الانمله اللي هي كبر الرايبه هذه. مفهوم؟ هذا. وعندنا بعد اللي هو الذراع. الذراع وين يبدا؟ من هني لين هني. هذا هو من الصبع السبابه لين نهايه او نص اليد، الكوع يعني، اللي هو هذا يقيسون عليه، يسمونه شو؟ ذراع. لين هني، ما بلين هني لا، لين نص اليد يسمونه ذراع. مفهوم؟ وعندنا بعد الباع. الباع انا كيف اطلع لكم اياها؟ لازم اوقف. المهم الباع ياديك الثنتين، هاي يعني مبسوطه كامله، وهذه اياديك مبسوطه كامله كذي يعني. من اليد هاي من الكف هذا لين اخر الكف هذا يسمونه باع. من هني يعني طول اليد هذه مع طول اليد هاي مفتوحه بالطريقه هذه على عرض، هذه يسمونه الباع. يسمونه شو؟ باع. اما الوار بعد يختلف. الوار بسط ايد وحده من الايادي هاي كذي يعني كامله، وتلف ويك عكسه، وينخذ من الخشم لين اخر الكف بالطريقه هذه، من هني لين اخر بسطه اليد وحده بس او الكف، هذا يسمونه الوار. تابعين الكلام. انا عارف ان في بعض الناس بتغلطني على هالشيء، لكن بعد قبل ما انتم تغلطوني انا، حاولوا انكم انتم تاكدون من المعلومات اللي انا قلت لكم اياها، ترى معلومات صحيحه متابعين الكرام. يمكن الناس تتفاجئ فيها لانهم متعودين على اشياء يعني من السنين على اشياء معينه، لكن اللي رجعنا على الصح، هذا الصح اللي خبرناكم عنه متابعين الكرام. نتمنى ان شاء الله نفدنا واستفدنا. نحن ما نعلم متابعينا الكرام، لكن نحن نذكر الناس. نستودعكم رب العالمين وين ما حلت اقدامكم، وعلى امل نلقى ان شاء الله بكم في حلقات قادمه. استودعكم.